إسقاط الفساد، الشعب يريد إسقاط الفساد، الشعب يريد إسقاط الفساد. والمعيشة غالية علينا، والمعيشة غالية علينا، والمعيشة غالية علينا. منصوري ارحلي، المنصوري ارحلي، وهبي ارحل، وهبي ارحل، وهبي ارحل، وهبي ارحل، واخ الناس يرحل، واخ الناس يرحل، واخ الناس يرحل، واخ الناس صافي كاميرات في سيف غزه. كما كتشوفوا اليوم البارح ما مشيناش للمظاهره على حساب انه على حساب الجنراسيون قالت لك انا غادي نهار الاربعاء غادي نجلسوا وخرجنا اليوم. واليوم خرجنا على اساس باش ان شاء الله غدا لانه كاين غدا خطاب نتاع الملك نصره الله على حساب الدوره الخريفيه للبرلمان احتراما له واحتراما للملكيه. اليوم خارجين بواحد المظاهره لنوصلوا الصوت الجنه، المساعده نتاع الامن والمساعده نتاع الشباب والنساء والرجال والمساعده للصحافه كذلك. احنا مطالب ديالنا اللي كل شيء عارفه الصحه والتعليم وقله الفساد، لان ولينا في الاونه والاخيره كنشوفوا السبيطارات ما بقاو سبيطارات، التعليم ما بقى تعليم، الفساد اللي ولا كثر واللي ما بقاش يعني دوله اسلاميه. احنا كنطالبوا كما مؤخرا الحكومه خرجت بواحد الناطق انه بغات حوار. احنا ما خرجناش بحوار مع الحكومه اللي حقت الحكومه بغات دير سبب الانتخابات ديالها باش تدينا المطالب ديالنا. احنا بغينا الحكومه تسقط باش تعطينا حكومه جديده اللي غتسمع لينا وغادي تعطينا حقوقنا من هنا ل 11 سنه 20 عام. وكنشكروا عاوتاني كنشكروا رجال الامن المساعده ديالهم والشباب. شكرا. اليوم جينا اليوم البدايه ديال اليوم في الاسبوع الثاني باش كنخرجوا
كنخرج بالمطالبه بحقوق مشروعه، الصحه، في التعليم. اليوم كنطالبوا ايضا باقاله رئيس الحكومه. كنركزوا على ان الاحتجاجات ديالنا والمسيرات ديالنا والوقفات الاحتجاجيه ديما تكون مسيره سلميه. اليوم كنطالبوا بحل البرلمان، واليوم كنطالبوا باقاله الحكومه. ما عندناش مشكل مع حتى شي حد، ما اليوم كنطلبوا ايضا بتشبيب البرلمان. انا اؤمن بان المطالب تؤخذ ولا تعطى، وما لا يؤخذ بالنضال سيؤخذ بالمزيد من النضال. اليوم جينا ماشي غير انا، جاو بزاف ديال الناس اللي كيامنوا باللي ان الوحده ديال الصوت غادي تسمع وكتسمع سواء اليوم سواء بعدو. طيب في مراكش بدينا هاد المظاهرات من النهار الاول. في مراكش كانت سلميه الحمد لله، حاولنا اننا نوصلوا الصوت ديالنا اللي يوصل، وكنتمنى انه يوصل اكثر ملك الشعب. غدا ان شاء الله كاين الخطاب ديالو، املنا كبير في الخطاب ديالو غدا ان شاء الله، اللي يكون على الاقل زعزعه للحكومه اللي كنتمناو انها تستجب للمطلب الرئيسي ديالنا اللي هو الاستقاله ديالها مع المحاسبه ديالها. ان شاء الله بحول الله حركتنا ما غاديش تحبس حتى يتحقق المطالب ديالنا. حنا ما غاديش نملوا، حنا ما غاديش نستسلموا، ما عيناش، انما كنشجعوا بعضياتنا، حنا يد وحده ان شاء الله حتى نوصلوا لداكشي اللي بغينا. كنتمناو من الخطاب غدا يوصل يكون فيه داكشي اللي كنا كنتمناو من النهار الاول ديال هاد المظاهره. المطالب ديالنا اللي كانت اساسيه في الاول هو التفاته قويه لجهه الصحه والتعليم. بغينا كاع القطاعات في المغرب يكونوا كيتدلعوا نفس الكفاءات، يعني تكون خدام في كاع القطاعات، ماشي تركز على قطاع وقطاع لا. من بعد الاستجابه البطيئه اللي كانت في 3 ايام الاولى، قررنا اننا نبدلوا المطالب ديالنا وتولي مطالب الرئيسيه هي استقاله الحكومه. كنتمنوا انها تعطي استقاله الاخير الا كانت مسؤوله كما كيسميو رؤوسهم بلي هما مسؤولين. كنتمنوا انهم يكون استقاله ومحاسبه واسقاط الفساد، حيت ما بقيناش قادين على هذا الفساد اللي واقع في المغرب.